قلت لكم الوصفة تاع caramel coffee تجي بزاف بنينه وما تلهمش. كما راكم تشوفوا القوام تاعها ما شاء الله. اول حاجة حنديروها، نجيبو كاسرونه تكون ثقيلة نوعا ما، نزيدو عليها كمية تاع السكر بالتدريج، وتكون النار تاعنا petit feu، معناتها قليله، حتى نكملوا الكميه. ونجيبوا كاسرونه واحدة اخرى، نذوبوا فيها la crème fraîche، ملعقة كبيرة تاع نسكافيه او قهوة سريعة الذوبان، نخلطوها مليح ونخلوها تسخن. بعد ذلك ما تكون ذاب معنا السكر مليح وتكرمل كما راكم تشوفوا، نضيفوا له هذيك الكمية تاع la crème fraîche بعد ما تكون سخونه، وبلا ما نخلطوا بلا ما والو، نخلوهم يتمازجوا مليح. بعد ذلك نجيبوا récipient نكونوا وضعنا فيه 3 معالق تاع الزبدة ونضيفوا لهم الخليط، نميكسيوها مليح ب bras mixeur كما راكم تشوفوا. بعد ذلك نغطوها وندخلوها للمجمد او البراد مدة 3 ساعات، ساعتين. ما تنسوا تشاركوها مع اصدقائكم. سلام.